कोरोना वायरस के बचाव के लिए खुसूसी तौर पर हरम शरीफ में दुआओं का अहतमाम किया गया है। इमाम हरम ने कोरोना वायरस के बचाव के लिए दुआएं करवाई हैं और ये सारा मंजर नाजरीन अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और हमने नाज़रीन की सहूलत के लिए उर्दू तर्जमे का अहतमाम भी किया है। والأمراض عافاكم الله تظهر ثم تعبر وتحل ثم ترحل، فأبشروا واستبشروا وتفاءلوا وتعلقوا بربكم وخذوا بأسباب الوقاية والتزموا بالتعليمات والتوجيهات. ومن أكثر الرجوع إلى ربه بكثرة ذكره أورثه رجوعا إليه في قلبه، فيبقى إلى الله مفزعه وإلى ربه ملاذه. أكثروا حفظكم الله من هذا الذكر، أكثروا من هذا الذكر. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. كرروه 3 مرات، فمن فعل ذلك لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح، ومن قاله حين يصبح 3 مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي. رواه أبو داود بسند صحيح. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. الله أكبر، الله أكبر. نعوذ بالله مما نخاف ونحذر. الله ربنا لا نشرك به شيئا، عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك. اللهم إنا نعوذ بك من شر قضاء السوء ومن شر كل شر أنت آخذ بناصيته. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام. اللهم إنا نسألك العافية من كل بلية والشكر على العافية. اللهم إنا نستدعي بك كل مكروه ونعوذ بك من كل شر. تحصنا بذي العزة والجبروت، واعتصمنا بذي الملك والملكوت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم اصرف عنا هذا الوباء وعن بلاد المسلمين أجمعين، وقنا شر الداء وعن البلدان أجمعين، وقنا شر الداء ونجنا من البلاء بلطفك وقدرتك، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك دوام العافية من جميع الأمراض والبلايا. اللهم إنا نعوذ بك من الطعن والطاعون والوباء، ومن عموم البلاء وموت الفجاءة، ومن سعرة الحمى. الله أكبر مما نخاف ونحذر. الله ربنا لا نشرك به أحدا. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا وعن سائر بلاد المسلمين.